في كولون الغلطة الشاطر ب1000، بس بعالمي الغلطة تعني رصاصة بالراس وجنازة ما حد يمشي بيها. وقررت اليوم ادخل برجلي للمكان اللي الشيطان نفسه يستحي يطبه. المنظمة بدت اللعبة. سمعت عنك هواي سوالف، بس ما صدقت اكو واحد مخبل يجينا برجله. بايع روحك؟ لسانك طويل وعيونك صلفة، وهذا اللي نحتاجه، بس احنا ما نعين احد عبث. عندك اختبار واحد اذا شنو الموضوع؟ تصفية؟ سرقة؟ نريد واحد وجهه جديد ما محروق، يدخل بنصهم ويصير واحد منهم ويجيب لنا البضاعة. هذول اعدائنا بالكار وماخذين من عنا بضاعة تسوى ملايين. يعني تريدني ادخل بنص النار علمودكم؟ والعملية اني اديرها بطريقتي، ما حد يتدخل. وانت بعدك على البر، كول شو تريد؟ ماشي، بس بشرط. يا ولد فرد رجبسة. بس تذكر غلطة واحدة وراح نخلي الكابوس يترحمون عليك قدام اللي راح نسويه بيك. بس تم بلعوا الطعم، راح يزرعوني بالمنظمة المعادية. بس اكو شي غريب بالملف. داسيني عليه، يطلع يطلع. السالفة طلعت مو بس تجسس، السالفة ثأر قديم.